هلو في حاجة تعلمتها من try and error وهي تعلمتها برضو من عيدات الإدمان هي أن مش عيب أبد أن أنت تغلط ومش عيب برضو أن أنت تغلط نفس الغلط أكثر من مرة العيب أن أنت تغلط وتكيبر أن أنت تغلط وأن أنت متعلمش أن الغلط حتى لو عدت نفس الغلط كذا مرة It's okay مدين في كل مرة أنت بتحاول تكتشف نفسك وبتحاول تعرف نفس الغلط ده بيتقرر ليه محاولاتك مجرد محاولاتك أنت تحاول تفهم إيه اللي بيحصل في كل مرة حتضيف لك في المرة اللي بعدها وبالتاني في مرة من المرات حتكتشف أنت تغلط ليه كل مرة وساعتها هتعرف تحل الموضوع من جزوره إنما أن أنت تغلط وتكيبر أو متتعلمش من الغلط اللي أنت تغلطه هو ده الحقيقي إنه غلط إنما الغلط لحد زيته ما هوش حاجة وحشة ما هوش عيب ما هوش شتيمة أو إهانة بالعكس إحنا بنتعلم وإحنا بنتطور من نفسنا عن طريق الأخطاء أو المشاكل أو العقبات اللي بتقابلنا في حياتنا عموما حياتنا حلوة وجميلة عمرنا ما هنتعلم أي حياة جديدة بالعكس إنما طول ما إحنا بنغلط أو بندخل في التجارب أو مشاكل وبنحاول نحلها حتى لو الموضوع تقرر بس أنت بتحاول تكتشف نفسك وتكتشف إزاي تحلها بطريقة مختلفة حتى لو باينوا دمك إن الموضوع مش بيتحل لكن مجرد المحاولات هتلاقي مرة من المرات فلحت وعرفت أصل المشكلة دي النقطة دايما كنت بقول كده للمرضى الإدمان مش مشكلة أنك تقع مش عايب أبدا أنك تقع ويقوق بعده هو ما بيحاول يخف يضرب تاني لكن المشكلة إنه هو كبر وما يرضو ما يرضوش إنه هو يجي العيدة وفي نفس الوقت يكبر إنه هو مش عايز يعرفها ويقع عليه لازم يعرف كل مرة ويقع عليه لأن كل مرة هتبقى مختلفة إن كل مرة هيقع فيها هتبقى مختلفة عن المرة اللي قبلها هيتعلم حياة جديدة طول ما هو مستمر إنه هو عايز يبطل في مرة من المرات هيبطل حياتنا كده بلتو إحنا متبرمجين على حاجات معينة بنتعامل معاها كأنها إدمان حرفيا آآ ومش مدركين ده معظم متصرفاتنا طريبا خمسة وتسعين في المية من الحاجات اللي إنه إحنا نعملها بشكل يومي إحنا نعملها من غير ما نبواعيين أصلا إحنا بنعمل إيه مجرد برامج إحنا تيسرينا ومشينا عليها من زمان وطبعا كل ما بنكبر كل ما الموضوع ده يبقى يعني هارد وايرد أكتر في البرين أو في العقل لكن محاولات إن أنت تحاول تغير ده ده حتى لو حكا بسيطة جدا كل يوم أتفرق جدا جدا على المدى وأتفرق جدا في شخصيتك وتكوينك كشخص مش هنقول مثلا كمان شهر أو شهرين بس خلال سنة سنتين تلاتة هتحس فعلا بالفعل فمش عيب إن إحنا نغلط ومش عيب إن إحنا نغلط نفس الغلط ونقرره ونحاول إن إحنا نفهم العيب إن إحنا نكبر إن إحنا بنغلط كلنا بنغلط في العقل خير